مرحبا زبائننا الكرام، اليوم رجعنا لكم عرض جديد مقدم لكم من قبل شركتنا. اليوم ويانا جهاز سبارك 6 جو اللي مقدم من شركة تكنو العالمية بضمان سنة كاملة. الجهاز ضمانه 365 يوم كاملة، عن اي خلل او عطل بالجهاز يتم استبدال الجهاز من قبل شركتنا. الجهاز اجى بثلاث الوان، اللون الازرق واللون الزيتوني واللون الابيض. من مميزات هذا الجهاز اجى double camera مع بصمة ايد وبصمة وجه. الجهاز اجى بشاشة 6.52، شاشة كبيرة، اندرويد 10، اخر اصدار اندرويد، كاميرا خلفية 13 ميجا بكسل، هذا وضوح الكاميرا جدا مميز والوان كلش طبيعية، وكاميرا امامية 8 ميجا بكسل. الجهاز يدعم فئة ال 4K والتصوير، وهاي صورة الجهاز بالمقاطع الفيديو. هذا وضوح الجهاز جدا مميز، يدعم حتى ال 2160 دقة. الجهاز يدعم كافة الألعاب ومنصات التواصل الاجتماعي، وكذلك يلعب لعبة البوبجي. هاي قدامكم كما مشاهد لعبة البوبجي الأصلية وليست بوبجي لايت، بسرعة وسلاسة والوان جدا مميزة. هاي اشوفكم نموذج من سلاسته البوبجي. الجهاز مقدم لكم بالشركة بسعر 135 ألف دينار فقط، مع التوصيل كافة محافظات بسعر 5000 دينار. الجهاز يجي وياه كفر من قبل الشركة، شاحنة أصلية وسماعة أصلية. الجهاز أكرر جديد وليس مستعمل، بضمان سنة كاملة. الجهاز مميزاته انه هو اجى من قبل شركة تكنو، شركة عالمية، وتقدرون تستفسرون عن هذا الشيء مواقع التواصل الاجتماعي.